مصطفى الترابي، مقدم الصربة، رئيس الجمعية الرياضية الفرس الأصيل المذاكرة الشاوية. كنحتفلوا بذكرى 13 ميلاد ولي العهد الأمير المحبوب مولاي الحسن حفظه الله، وهذا شرف كبير لنا حنا كجمعية وكخيالة يعني كمحافظين على التراث الاصيل ديال الفروسية التقليدية، باش ننظموا التظاهرة هذه في قلب مدينة الدار البيضاء، واللي هي منطقة معروفة تاريخيا واللي كتجاور طريق السيارة مع المركب التجاري مرجان، واللي معروف سابقا بسوق افريقيا بقطاع بالمسيك. اذا في هذه المناسبة الجليلة هذه، وتبعا للقانون الاساسي ديال الجمعية، كنحتفلوا دائما بالمناسبات الوطنية بما فيها عيد العرش، عيد المجيد، عيد الشباب ديال سيدنا، ذكرى ثورة الملك والشعب، عيد الاستقلال، وذكرى ميلاد ولي العهد الامير المحبوب. الجمعية هذه كتاطر الخيالة وكتنظم مجموعة ديال الفرق ديال التبوريضه باش ينخرطوا في هذا ويشاركوا في هذه التظاهرة اللي هي رياضية وفنيه وثقافية في نفس الوقت. ولتذكير، فهذه هي الدورة الثانية اللي فنون التبوريضه بهذه المنطقة هذه، اللي كتشارك فيها هذه السنة 12 فرقه، وحاولنا نحدوا العدد 12 فرقه حفاظا على سلامه الخيال وديال المتفرجين، لان التظاهرة هي تنظم في قلب مدينة الدار البيضاء، وغيكون الاكتظاظ يكون هذا. مجموعة ديال الخيالة جاوا من المناطق المجاورة لمدينة الدار البيضاء، منها من الدار البيضاء نفسها، منها من ولاد سعيد اقليم سطات، منها من بن حمد يعني جماعة ولاد محمد، منها من ولد الزيان، منها من المذاكرة، ثلاث فرق من المذاكرة، منها من الحي المحمدي، منها من ولاد حدو. يعني العديد ديال الفرق اللي مشاركة في التظاهرة الفنية المخلده للذكرى 13 ميلاد ولي العهد. الصربه يعني حنا كنمشيو على حساب العدد ديال الصربه، على حساب النوعية والمضمار ديال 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 ديال, ديال فين غتجرى التبوريضه. يعني الصربه تبارك الله ولا فيها نساء تما ولاو تما كيتحركوا. نعم d'accord. اولا كنشوفوا العدد ديال الخيل اللي يكون في الصربه على حساب السعة ديال الملعب، لان مثلا الا كان الملعب مثلا بحال هذا في وسط قلب مدينة الدار البيضاء كنحاولوا ما نفوتوش 20 22 25 فارس في الفرقة. هادشي اللي هو اللي جاري به دابا. وهذا التراث راه تحيا من 2000 لهنايا، يعني تحت الرعاية السامية ديال الاميرة الجليلة المرحومة لاله امينه، والرعاية السامية الكبرى ديال سيدنا نصر الله اللي ايد وشجع على تربيه الفرس وعلى معارض الفرس بمختلف مناطق المملكة. كاين ايضا فرق ديال الشباب، كاين ايضا فرق ديال النساء اللي معروفة من مدينة نواحي الدار البيضاء، بالمحمديه، بن سليمان، بدكاله، بالغرب. يعني مجموعة ديال الفرق النسائية اللي هي الاخرى كتدخل هاد المغمار ديال هاد التظاهرات التقليدية ديال الفروسية التقليدية. دعم بالنسبة للجهات المعنية بالامر؟ الدعم كيكون بعض الاحيان، ولكن دعم محدود. دعم محدود، حتى الجمعية كتاخذ الاعباء ديالها واحد الثقل كبير، وكت يعني التعاون مع الخيالة، والخياله كيتعاونوا مع الجمعية باش ننجحوا مثل هاد التظاهرات هذه.